Chers économistes, salam alaikum, مرحبا بكم في la 300 économique. هنايا في هذا الابيزود هادي غادي نتكلموا على l'étude du marché au niveau du marketing. L'étude de marché, c'est une étape de connaissance du marché. Yani l'entreprise, il est obligé parce qu'on a le marché sur lequel elle doit s'implanter pour vendre ses produits. Donc l'entreprise, il est obligé باش تجاوب على مجموعة من الأسئلة اللي كيطيحوا في البال ديالها وباش تجاوب عليهم خصها دير واحد سكون ابيل une étude globale du marché soit داك لو مارشي اللي هي فيه ديجا كنسميوه لو مارشي بوتونسيال دو لونتربريز ولا او كاو فاش كتكون بيدير واحد لامبلونطاسيون ولا واحد البينيتراسيون جديده لواحد لو مارشي اللي يمكن يكون قديم ولا مارشي اللي يقدر يكون جديد. الأسئلة اللي كيطيحوا في بال l'entreprise الأولين هما que va-t-on vendre, pourquoi, pour qui et pour quel besoin. أول question que va-t-on vendre يعني l'entreprise كتسول راسها اشنو هو البرودوي اللي من خلاله غادي نحقق ارباح، شنو هو البرودوي اللي غادي نبيعو سور لو مارشي واللي غادي يكون تري دوموندي. pourquoi vendre يعني علاش انايا غادي نبيع هذا البرودوي بالضبط، سواء جواب هنايا باين سواء انه هو اللي تري دوموندي سور لو مارشي ولا هو اللي غادي يحقق ليها لا بلو غروند رونتابيليتي بوسيبل. à qui vendre هنايا كنحددوا شكون هما الناس اللي غادي نخدموا معاهم en général بلا لونغ ماركتينغ لو نيش ماركتينغ ديالي يعني الناس اللي غادي نبيع لهم هذاك البرودوي الناس كي شيرش لو برودوي. pour quel besoin هنا غادي نرجع سكون ابيل بيراميد دو ماسلو وغادي نشوف اشنو هو البيزوان اللي غادي ساتيسفي ليا هذا البرودوي هذا، وباش نفهم لو بيراميد دو ماسلو غادي نحاولوا نرجعوا للحلقه اللي من قبل ديال لو كومبورتمون دو كونسوماتور. هذا شويه من بعض الاسئله الكثيره اللي كيطرحوا في بال لو ماركتور وباش يجاوب عليهم خصو يحط واحد لو سيستيم ولا واحد لو بلان ولا واحد لا استراتيجي سور لاكيل غادي يمشي étape par étape pour avoir toutes les réponses possibles sur les questions posées auparavant. L'élaboration du problématique marketing كتعتبر اول خطوه عند اي ماركتور، يعني كيحط نصب اعينيه اشنا هي الحاجه ولا شنو هو البروبليم اللي عند لونتربريز. نعطيو مثال اون انتربريز كي فو امبلونتي ان مارشي بيان سور غتحط بين عينيها واش هاد الناس ils sont intéressés par notre produit، واش بغاو هذاك البرودوي ديالنا، واش هذاك البرودوي اللي بعنا عليهم واش غادي يتمشى، واش غيدوزوا لا كطاشا، واش غادي يعاودوا لا كطاشا مره اخرى، واش نقدروا اننا نجروهم لحوايج اخرين دي برودوي اخرين اكسيتيرا اكسيتيرا. définir l'objet de l'étude يعني انا اشنو الهدف ديالي باش نوصل ولا اللي بغيت نوصل ليه مورا هاد ليتود كامله، يعني واش انا بغيت نعرف اشنو هما لي بيزوان ديال الكونسوماتور مثلا، واش بغيت نعرف اشنو هما لي بري لي كونفونابل بوغ هذوك النيش ديالي، بغيت نعرف اشنو هما انواع ديال لي برودوي اللي كاين او نيفو دو مارشي يعني لي كونكورون ديالي، بزاف ديال الحوايج اللي نقدر نعرفهم او نيفو ديال ليتود ديالتي. انا خصني في هاد ليطاب بالضبط نحدد علاش انايا كنقلب. لو شوا دو ميثود يعني هنايا كنختار شنو هي الوسيله ولا الطرق اللي غادي نستعملهم باش نوصل انايا للهدف ديالي. هادشي غادي نشوفو اون ديتاي في لابارتي اللي جايه من الفيديو، يعني غنشوفو جوج ديال لي ميثود اللي معروفين سواء لا ميثود كوانتيتاتيف ولا لا ميثود كاليتاتيف. administrer la méthode ça veut dire quoi انني نحاول نسخر ليها كاع الحوايج اللي غنحتاجهم تيل كو البودجي، الناس اللي غادي يخدموا معايا، لي ماتيريال اللي غادي نخدمهم، الحوايج اللي غادي نستعملهم او نيفو ديال مثلا لونكيت ديالتي ولا هاد ليتود ديالتي، يعني اي حاجه كنحتاجها او نيفو ديال ليتود ديالتي خصني نوجدها قبل ما نبدا ليتود ديالتي، ماشي حتى ندير صاكي ونبدا نقلب تنقول لا خاصني واحد خاصني ستيلو، لا خاصني كاميرا، خاصني نو دي لو ديبي كنحدد الحوايج اللي انا بغيت نوصل ليهم، غادي نحدد حتى الحوايج اللي غادي يخلوني انا نوصل ليهم. مثلا بغيت نخرج الزنقه وبغيت نصور واحد المنظر زوين، بيان سور الحاجه الاولى خاصني كاميرا،
اوتوماتيكمون هذيك الكاميرا الا ما كانش معايا الباتري مشارجي بيان سور راه ما غاديش نكون خدام. ماشي نمشي حتى تما ونصور التصويره الاولى الثانيه ويقول لي الباتري فابل، ضيعت النهار على والو. واخر ايطاب هي لاناليز دي زانفو، يعني كاع دوك لي زانفورماسيون اللي انا جمعت خصني ندير لهم لاناليز بيور بارفيت، يعني نحاول ان هذوك الاناليز نخرج منهم داكشي اللي حطيت او نيفو ديال ليطاب نيميرو 2، يعني الهدف ديالي ولا لوبجيكتيف برينسيبال اللي عندي او نيفو ديال ليتود دو مارشي ديالتي. كيف ما ذكرت من قبل كاينين دي ميثود اللي خص لونتربريز تتبعهم او نيفو ديال الاناليز ديالها. كيف ما قلت كاين لا ميثود كاليتاتيف وكاين ميثود كانتيتاتيف. من التسميه ديالهم راهم باينين. الاولى كاليتاتيف يعني كديبون دي كاليتي ديال الريسونسمون ولا ديال الاناليز اللي بينا نديرو، والاخرى كتكون كانتيتاتيف سو فورم دي شيفر، يعني غتكون شيفري اي بازي سور لي ستاتيستيك. L'étude qualitative elle sert à comprendre la cible marketing، يعني خصنا نفهموا اشنا هما لي كومبورتمون ديال لا سيبل ديالتي. وباش نفهم السيبل ماركتينغ ديالي سوا اون باس ان انتروتيان فاس ا فاس، يعني كنجلس مع لو كونسوماتور فاس ا فاس، كنجلس انا وياه سور طاب باش انا نفهم اشنا هما الحوايج اللي كيفكر فيهم، اشنا هما الحوايج اللي عجبينو. سوا ان ريونيون دو جروب، يعني نجمع الناس واحد البلاصه كبيره ونبدا نسولهم وهما يجاوبوني، ولا مثلا نطرح عليهم واحد الاشكاليه ونشوف لا رياكسيون ديالهم او نيفو ديال هذاك لو بروبليم. ولا لوبسيرفاسيون، سكي كونسيرن لوبسيرفاسيون يعني بحال مثلا كنلونسي واحد الاشكاليه واحد مثلا واحد لو جروب ولا واحد البلاصه اللي كيكون فيها تجمع ديال الناس، وكنخلي الناس كيشوفوا يقولوا هما على طيب خاطر كيجاوبوني بنيتهم، وانا باغ لا سويت كناخذ هذوك لي ريبونس وكنبازي عليهم انايا ليتود ديالتي اللي انا ولا الهدف ديالي اللي انا كنقلب عليه. Quantitative, bien sûr, elle sert à quantifier les résultats. يعني غادي ناخذ des résultats sous forme de chiffres. Et pour avoir ça, soit sous l'utilisation d'un panel, يعني البانيل كنحاول نطرح دي كيسيون على الناس وهما par la suite غادي يجاوبوني ويعطيوني le degré de satisfaction ولا le degré de besoin ديالهم pour un produit ou un tel ou tel produit. ولا par le test, automatiquement maintenant نهضر على التيست نهضر على ce qu'on appelle un questionnaire. ان شاء الله من بعد غادي نعرفكم كيفاش تصاوبوا ان كيسيونير في واحد الحلقه جايه ان شاء الله. دونك لو كيسيونير هو لونسومبل دي كيسيون بوزي au consommateur pour savoir son comportement et sa réaction envers واحد البرودوي. هنايا لي ريبونس بيان سور كيعاونوا لونتربريز بون واحد لو دوغري ديال 100% فيابل، لانه هنا ملي كتواصل مع لا سورس هي اللي غتعطيك اشنو هما الحوايج اللي بغا، شنو هما الحوايج اللي ما بغاش، شنو هما الحوايج اللي مسلكينو وشنو هما الحوايج اللي ما مسلكينوش. Donc en général, l'entreprise pour bien savoir ou contourner son marché, خساتير une étude de marché. Obligé باش دوز من 5 ديال لي زيتاب باش انها يخول ليها انها دير ان بون برودوي ودير ان تري بون امبلاسمون او نيفو دو مارشي، وحتى انها تكون كومبيتون وتكون تري كومبيتيتيف بارابور لا كونكورونس ديالها، سوا او نيفو دان مارشي potentiel, يعني marché اللي déjà il existe هذاك sur l'entreprise il existe sur هذاك le marché، ولا sur un marché جديد، يعني انها تحاول تانتيغري ان نوفو مارشي، ولكن قبل ما تانتيغري خصها دير لي اون ايتود بيور اي بارفيت باش انها ما تطيح حتى شي اشكال من بعد. باغ لا سويت لي ميثود كيختلفوا كيف ما قلنا ما بين ميثود كاليتاتيف و كونتيتاتيف. سكي كونسيرن لي كاليتاتيف يعني كنعرف لي كاليتي دو كومبورتمون دو كونسوماتور، كونتيتاتيف راه كنكونتيفي سكون ابل لي شوز اللي تعطاوني. ردوا البال الكاليتاتيف والكونتيتاتيف ماشي جوج اللي وحده بعيده على الاخرى، لا هاد جوج لي كونتيتاتيف و كاليتاتيف كيكملوا بعضياتهم، يعني ما يمكنش ندوز اون ايتود اللي هي كالي بلا ما ندوز اون ايتود اللي هي كونتي، وما يمكنش اون ايتود تكون كالي وكامله الصوره ديالها الا ما ركبتش معها سكون ابل اون ايتود اللي هي كونتي. حتى لهنا غادي نكونوا وصلنا لنهايه هذه الحلقه. ما تنساوش حنا دينا معكم وغادي نبقاو نكملوا معكم. الوغ اي حاجه احتاجيتوها لي كومونتير عطيونا لي زيدي ديالكم، الحوايج اللي بغيتوهم يكونوا او نيفو دي فيديو، اي بار لا سويت راه حنا غادي ناخذهم اون كونسيديراسيون، وان شاء الله غادي نعاونكم حتى فاليديو. من هنا تما تنقول لكم السلام عليكم.